سلام حباباتي، مرحبا بكم. Alors اليوم قلت نحوس بكم، يعني نخرجوا من الكوزينة ونخرجوا نروحوا نحوسوا، نروحوا les magasins، يعني محلات تاع الصوالح تاع الدار. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. هيا روح. voilà هنا راني خارجه من يعني وين نسكن ال quartier هنايا، ها وينه شغيف نصور. السمش. voilà هنايا قبل نوصلو. voilà راني جاية لبابو. vraiment انا نبغي بزاف بابو، يعجبني في صوالح شابين، في ال décoration تاع الدار، في كاين Gifi، كاين La Foire Fouille، كاين يعني شحال من magasin. بصح بابو يعجبني بزاف. voilà غادي نكارو هنايا ونهودو ندخلو. لا جينا ال rayon اللي يبغوه كاع الاخوات، يعني كاع النساء يبغوا هذا ال rayon هنايا تاع la vaisselle كما راكم تشوفوا. vraiment في صوالح شابين، يعني في الايام الجاية ان شاء الله نديكم Gifi La Foire Fouille. هنا كاين les cadres تاع les photos هادو تاع التصاوير. وهنا كاين الورد artificiel bien sûr. ان شاء الله يخلي ايامكم كاع ورد حباباتي ويزين ايامكم ان شاء الله. يعني c'est des fleurs artificielles، يعني ماشي طبيعية تاع بلاستيك، يعني بصح شابين. ها ما وينا. y a des plantes تانيك هنايا. Voilà oui. Oui, ça va. Attends. D'accord, attends. هنا كاين الشمع، les bougies هنايا parfumées فيهم الريحة. Voilà هنا كاين les draps، les housses de couette، les draps. Quoi, Samara? Ici, là-bas. Là-bas où? Là-bas, oui. Là. Ouais, attends. هنايا كاين les rideaux. Voilà, canapé. Voilà هنايا. Non, c'est تاع les canapés هادو. Les rideaux تاني تاع canapé تاع les rideaux. Voilà هنا تانيك تاع les chaises تاع الكراسة. يعني كاين les rideaux بيهم تاع ال canapé تاع les chaises. هنا كاين les coussins مخايد. Voilà عندنا مخايد كيما les rideaux presque، يعني كيف ماشي presque كيف كيف. ها هاوينا، يعني شوفوا هذا ال rideau هذا كي شباب هاوينا. وكاين les coussins تاعهم هنايا، يعني jeu assorti مع يعني في الصالون كاع كيف كيف. Voilà هنا تانيك 17 euros moins cher 30%، يعني 30% ينقصوا لك. Ça va, c'est pas cher. Voilà هنا تانيك. Attends سمارة قرعي les peluches. Les coussins ça brille يبريو بالسمق. Voilà غير بشوية هكا باش تشوفوا مليح. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. ها les coussins مع les rideaux هادوك. يعني راهم كاين بزاف les rideaux، زعما كنا نصور غادي ما نحبسش. والله انا جيت les machines، انا خاصني machine تاع هذه تاع les pâtes تاع البقلاوه وكاع، هاي ماشي غالية عندنا 17 اورو. غادي نشري وحده دروك جاية على خاطرها. bon les ميزان وكاع عندي، يعني بغيت لكم lave-vaisselle هاي مينا، عندي وحده دروك ما ننسى. la machine تاعي الاخرى ترست، اش ضرب راح نرفد منها هاك. voilà كاين هنايا pas mal de choses، هنايا كاين les plats هادو. voilà هاي بينا les saladiers، يعني نوري لكم هكا حاجة خفيفة. هنايا les casseroles، يعني كاسرونه. هنا كاين les poêles كما كنتو تشوفوا مع les casseroles تانيك Tefal. bon كاين Tefal كاين لا ماشي كاع Tefal. oui non papier cuisson ما عنديش. voilà ماشي papier cuisson ما عنديش، فكرني الزوج تاعي. وهنايا جينا وين كانوا يبيعوا les moules، يعني سيليكون، هاما وينا تاع ال madeleine تاع voilà. خاصني déjà تاع madeleine، ماشي هذا، ندي واحد اخر يجيني شوية عالي دوك نشوف. هاما هنا تانيك. oui attends هذا عجبك؟ وهنا عندنا les plats تاع ال four، les saladiers، les plats تاع ال four، كاين تاع الزجاج هما هنايا. ها oui attends madeleine pas malade madeleine. ولا هنا تاني كاين، انا خاصني هادو يعني شوية كبار كيما هكا تاع les madeleines. voilà كاين كيما هاك، راه كاين الخير. voilà هادو هما. les petits pots هادو تاع كوزينه. Chère clientèle, votre magasin Babou ferme ses portes. Merci de vous rapprocher des caisses et des portes de sortie. غادي يبلعوا. هيا غادي نخرج. Voilà. Visitez, vous souhaite une agréable soirée. Voilà هما وينا تاع النحاس هادو شابين، يعني كي توسط الحمام، شوفوا توسط الحمام 4 اورو، الكبيرة دير 9 اورو. عندكم les pots vraiment c'est beau، عجبوني هادو هما حباباتي. نتمنى ان شاء الله غادي نخرج، غادي يبلعوا كما سمحتوا. alors غادي نخرج وان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. هذه هي حباباتي، كما قلت لكم les rideaux كاين العجب هنايا، غادي نفوت كاع النهار نصور و les rideaux ما نكملهمش. voilà هما وينا. لا عجبوني هاد les lampes هاد الكبار هادو تاع الصالون. voilà vraiment c'est beau شابين بزاف، عجبوني هادو. ما غاديش نديهم ماشي اليوم. voilà في ال coin يعني في الصالون مع les miroirs هنايا. هنا عندنا les miroirs، يعني بابو اللي كاع النهار ولا l'après-midi et encore لا كملت ال soir. هذه هي هكا تحويسه خفيفة، ان شاء الله تعجبكم. والله هنا يبيعوا القش تاع البنات، يعني هنايا انا بناتي ما يبغوش يلبسوا بالبابو، يبغوا Kiabi Bershka. Oui acheter quoi d'accord صح. بنتي تبغي بابو، بنتي صغيرة. voilà vraiment عندهم صوالح شابين البنات، ما مش الاولاد، يعني الشاشة تاني والشيرات. ها وينا D'accord, attends.